السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استكمالا للحديث السابق عن السعال، عن الكحة وكأهم عرض من أعراض الأمراض الصدرية. وقلنا هنتكلم في الأول عن الأسباب الغير مشهورة عن السعال، والمرضى بيستغربوا جدا لما بسألهم عنها، وبتطلع موجودة فعلا، وبتطلع ان هو ده سبب ان العيان بيكح، وهو بيبقى مستغرب جدا ازاي ان انا صدري سليم وازاي انا بكح. العيان ما نيجي نسأله انت عندك حموضة، بيستغرب جدا، بيبقى عايز يقول لي انا يعني ايه علاقة ان انا عندي كحة بتسأليني عندك حموضة ولا لا. وبيبقى استغرابه اكتر لما بتكون الاجابة ايوه. ايوه انا عندي حموضة فعلا يا دكتورة. طيب انت عرفتي منين، او ليه سألتيني السؤال ده، او ايه علاقة ده ان انا بكح كحة بقالها سنين وما بتقفش؟ يا فندم، ارتجاع المريء، الجرد، بيعمل كحة للعيان. كحة ما بتقفش مع استخدام جميع أنواع مهدئات السعال وجميع أنواع المضادات الحيوية وجميع أنواع أدوية الكحة، والعيان ما بيتحسنش. وكل ده سببه ان حضرتك عندك ارتجاع، سواء الارتجاع في المريء ده صامت، يعني ما فيش اي عرض عند سعادتك، او ارتجاع فعلا ليه اعراض وحضرتك عندك حموضة بعد الوجبات بس انت مش واخد بالك ان هي اللي مسببة الكحة دي. طيب انا ببقى كويس، بس لما باكل وجبة تقيلة او لما بتقل في الاكل بتجيلي حموضة، لكن لو انا خدت بالي من وجباتي وخدت بالي من اكلي ما بيجيليش حموضة. طيب لا، هو كده حضرتك برضو عندك ارتجاع في المريء، لان هو الطبيعي، الشخص الطبيعي اللي ما عندوش ارتجاع في المريء بياكل اكل خفيف، بياكل اكل تقيل، ايا كان نوع الاكل هو ما بيحصلوش ارتجاع، هو ما بيجلوش حموضة، ما بيجلوش ريفلكس، ما بيجلوش شرقة وهو نايم تصحيه من النوم، ما بيجلوش نوبة كحة مستمرة وما بتستجيبش لأدوية الكحة. فحضرتك مش معنى ان انا عندي حموضة ان انا هظبط اكلي. ده جزء من العلاج ولكن مش كل العلاج. لازم حضرتك تاخد ادوية معينة بمعرفة الطبيب تنظم لك الارتجاع، عشان ممكن يكون هو ده سبب الكحة فقط. بس يعني هو حضرتك ما عندكش اي حاجة في الرئتين، صدرك سليم، ولكن عندك ارتجاع هو اللي مسبب لك الكحة. وممكن يكون عندك اسباب صدرية والارتجاع في المريء مزودها، مخلي الكحة زيادة. يبقى لازم نعالج الاتنين، الاسباب الصدرية وارتجاع المريء مع بعض. مش عايزين نغفل الارتجاع في المريء كسبب مهم جدا من اسباب الكحة. حضرتك لازم تراجع طبيبك ولازم تاخد بالك من العرض ده. لو حضرتك بقالك فترة بتكح، لو حضرتك بقالك فترة بتكحي، لو حضراتكم ولادكم الصغيرين بيكحوا، برضو هنسأل السؤال ده، لأن لوحظ في الفترة الأخيرة إن الارتجاع في المريء بقى موجود من سن صغير جدا، وبرضه بيستلزم العلاج. إن شاء الله هنكمل أسباب الكحة في ملفات قادمة وفي فيديوهات قادمة. تباعا هنبدأ نسرد الأسباب المشهورة والغير مشهورة، بحيث إن احنا إن شاء الله نسيطر على العرض اللي بيؤرق مرضى كتير جدا، وإن شاء الله يختفي عند كل المرضى. وإن شاء الله بالالتزام بالعلاج، الالتزام بالأدوية والالتزام بالتعليمات، إن شاء الله الدنيا تتحسن جدا، ودمتم أصحاء ودمتم سالمين.